بدنا نترجم هدول الان ل poles، ل desired closed loop poles. اذا لازم تطلع الان ال desired closed loop poles. ال desired، نعم تفضل. ال desired closed loop poles بدي اطلعهم من ال overshoot. هلا اذا حولت، اذا ال overshoot كان عندي بيساوي MP بيساوي 16.3%، اظن zeta بتطلع نص. zeta بتطلع نص بالضبط. وبعدين عندي ال rise time بيساوي 0.4837 seconds، تطلع معي omega n بتساوي 5 rads per second، و zeta. فبصير عندي الان ال desired polynomial هو S square زائد 5 S زائد 25. من وين اجى هذا؟ هذا بيساوي S square زائد 2 zeta omega n S زائد omega n square. قلنا zeta نص، نص في 2 بتصير 1، بعوض omega n، فبصير عندي S square زائد 5 S زائد 25. okay؟ شو طلع لي؟ اعطاني هلا هذا، اعطاني alpha، alpha 0 بتساوي 1، الفا 1 بتساوي 5، والفا 2 بتساوي 25، مش هيك؟ فصار عندي الان K، بقدر اطلع K، مش هيك؟ K الان بتساوي ببدا في الفا 2 اللي هي 25 ناقص 3، هي 3 هون، وبعدين عندي 5 ناقص 4 في TC to the minus 1، بس TC يساوي I، ف TC to the minus 1 بيساوي I، فبتصير K عندي 25 ناقص 3 22، 5 ناقص 4 1. مين اللي بضربها في K؟ في اذا عندي هون minus K X يساوي 22 1، خلي minus هون x1 x2 ويساوي ناقص 22 x1 ناقص 1 x2. هذا اللي بده يصير هو بحالة ال regulator، راح يصير U يساوي هذا. okay ماشي الكل فاهم؟ بحالة ال regulator U يساوي minus K في X، لأنه فيش عندي set values، ما عندي reference values. okay؟